شهوة اليوم بريكة تونسية، البريكة التونسية والهريسة و tout ce qui est حاجة تونسية تفكرنا ببلادنا راهي العز. أي واحد متغرب مش يفهمني. البريكات تقطعوا شوية، حطيت زوز مع بعضهم خاطر ماما بعثتهم لي من تونس، عندهم توا 3 ولا 4 أيام اللي وصلوني. شخشختك البريكة وقليتها في الزيت، نودكم ولا نشهيكم. أني من عشاق البريك، موجود لنا سمبوسة، أما الملسوقة التونسية لا. بعثت لي ماما زيادة ربي يفضلها قرنيت، خاطر ما لقيتش لنا قرنيت فريشك في الرياض فعلبتهولي. وبعثت لي زادة كمونية بالقرنيت، أني من عشاق الكمونية. وزيد ما نلقاش الوقت باش نطيب ديما بحكم اني نخدم. سخنت الكمونية ديات الغالية ماما، ومن بعد خرجت مع صاحبتي باش نبدلو في الجو. واحنا في الكرهبة ماشيين نعملو في قهوة، حطيت لي غناء فكرني في تونس، تفكرت كيفاش كنت étudiante وكيفاش خدمت في تونس وكل تفصيل واني صغيرة تفكرت، وحتى من واني وصاحباتي في المدرسة وفي ال lycée شنو عملنا وكيفاش قرينا مع بعضنا وكيفاش تعاركنا، الكل تفكرتهم بالغناية هذه. أي شخص كيف يكون بعيد عن بلاده ولا على عائلته ولا على البيئة متاعه ويكون عنده période ما يروحش فيها، يولي ما عادش يركز وحتى من الماكلة متاعه تتبدل. هذاك علاش نلتجمو نمشيو نخرجو ونبدلو الجو باش ما نقعدوش جوعين. وانتي كانت متغربة وين تسكن؟